نعم العون الدنيا على الآخرة. احنا عادة نسمع ذم لمن؟ فقط نسمع ذم للدنيا، مدح ما نسمع. هنا يوجد مدح للدنيا، مثل دنياكم إن شاء الله تعالى. نعم العون الدنيا على الآخرة، إذا استفاد من الدنيا لآخرته، مثل أصحاب الحسين صلوات الله وسلامه عليه، استفادوا من دنياهم لآخرتهم. أنا بعض مرات لما أروح عن الكربلاء أوقف أمام قبر الشهداء وقبر ماذا حبيب ابن مظاهر، يعني أتأسف صدق. هذا الرجل حبيب ابن مظاهر في شقد ساعة شقد حصل الجنة بتصميم حصل على الجنة، وإلى يومنا هذا ذكره الحسن في القلوب. هنيئا له. يا ليتنا كنا معكم ساداتي فنفوز فوزا عظيما. هذه الدنيا التي هي نعم العون للآخرة.